السلام عليكم. معكم اليوم فيديو جديد. الوغ اختاريت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي اغلبيه ديال الناس كيقولوا لي عافاك هضر لنا عليه. شحال من واحد عنده تخوف من هاد القضيه هذه، وكنحاول غادي نحاول نهضر عليها غير بخلاصه. عاد من بعد غادي ناخذ الديتاي ديال كل نقطه، غادي نحاول نفصلها مزيان باش نشرح لكم اكثر. الوغ اليوم الموضوع اللي غنهضر عليه هو كوميرسيال. بغيتي تخدم كوميرسيال، باغي تكون كوميرسيال، كتحس بان عندك هذيك الرغبه انك تكون كوميرسيال، راه سهله. وانا دابا غادي نحاول نشرح لكم زعما التجربه ديالي لمده 15 عام وانا في الكوميرسيال. غنحاول نشرح لكم التجربه ديالي في هذا الميدان هذا، وان شاء الله راه غادي زعما انا راه كان عندي تخوف ما بقاش. الوغ في الاول فاش كتبغي تخدم في كوميرسيال، غنقول لك هو خدمه اللي تقدر تكون ما محتاجش فيها الدبلوم ديال كوميرسيال. تقدر تكون دبلومي في شي حاجه اخرى ولا كاع عندك ان نيفو ياك، ولكن الكوميرسيال هو هبه من عند الله، سي ان دون. خاص تكون نتايا كتحب هذيك الخدمه وكتبغي انت ديرها. ماشي بالضروري خاص تكون دبلومي وقاري عليها، لان الا جيتي تشوف اغلبيه الناس اللي دايرين كوميرس، الناس القدام في المغرب اللي كنعتبروهم من الناس ديال الجنوب، كنقولوا حنا الشلوع، هما الاولين زعما كنا كنقولوا عندهم الحوانات. تبارك الله كتلقاه ما عندوش ان نيفو سكولير كبير، ولكن كيعرف يسير وكيعرف يبيع وكيعرف يهضر مع الناس. هذا هو المطلوب في البيع والشراء. سواء بغيتي تخدم في شركه ولا ديالك، هذا هو المطلوب. خاصك اول حاجه تكون كتحب هذا الميتي، وثاني حاجه خاصك انت تكون مقبول، تعرف كيفاش تكون كتضحك في وجه الناس. انا غادي نحاول نشرح لكم. كما قلت لكم ما محتاجش ديبلوم، غير خاصك تكون مقبول في وجهك، ديما عندك هذيك الضحكه، عندك هذاك لو سوغير، وتكون ديما ايجابي بوزيتيف. ما تحطش العوائق. بغيتي تبيع وتشري، ما تبقاش تقول لا راه ما غتصدقش ليا، لا غير نبدا نتوكل على الله، والتجاره ربي يحللها. دونك راه فيها البركه وفيها الخير. عندك اسيدي كاع نقولوا بغيتي تخدم في شركه. انا غادي نعطيكم ليكزومبل ديال بغيتي تخدم في شركه، بغيتي تخدم كوميرسيال. الا بغيتي تخدم في شركه، بغيتي تخدم كوميرسيال، اول حاجه ملي كتدفع عليها وكتقبل، خاصك تكون عارف هذيك الشركه اللي انت غتخدم فيها شنو هي، شنو كدير، شنو هما لي زاكتيفيتي ديالها، شنو هما النوع ديال الكليان ديالها. خاصك تعرفها مزيان، تعرف الشيفر دافير اللي كدير، تعرف شحال ديال الناس خدامين فيها، شنو هو لو تيب دو مارشي اللي كتخدم فيه. هادشي خاصك تعرفو مزيان. وثالث حاجه ملي كتخدم صافي، اون فوا كتقبل، خاصك تكون هذاك لو برودوي اللي انت باغي تبيع، خاصك انت تكون تحفظو مزيان، خاصك دير عليه فورماسيون مزيانه، تحفظو من ا حتى زد. خاصك داك لو برودوي تكون عارف لي بوين فيبل ديالو، لي بوين فور ديالو، باش ملي كتمشي عند كليان ماشي كيعطيك شي نقطه اللي كيهرسك بها كتبلوكا. لا، خاص ديما تكون عارف لي بوين فور و لي بوين فيبل ديال لو برودوي اللي غتخدم به وتحفظو مزيان. الوغ كاين النقطه اللي من موراها اللي هي الا بغيتي تمشي عند كليان. الوغ كاينه الشركه اللي كتدخل كيكون عندها ان بورتفوي، عندهم هما لا ليست ديال لي كليون ديالهم، كيعطيوك سوا كيعطيوك هما لا ليست ديال لي كليون، سوا انت خاصك تخرج دير لا بروسبكسيون. منين انت كتخرج دير لا بروسبكسيون، هذا موضوع انا غادي من بعد غادي نحاول نديطايي لكم هادشي. سوا كيعطيوك الناس، كيعطيوك الشركه، كيعطيوك واحد لا ليست ديال لي كليون اللي خاصك تتبع معاهم. دونك انا هادشي راه غادي نحاول نشرح من بعد. راه كل نقطه هضرت عليها غادي نحاول نديطايي، لان ماشي ميمكنش غتهضر على خدمه كوميرسيال غادي تهضر عليها في 2 دقائق ولا 3 وغادي زعما غادي نقدر نفيدكم. لا، هادشي راه غير غنكذب على راسي ونكذب عليكم. الا بغيت نقسم معكم التجربه ديالي راه غادي خصني نديطاي. انا دابا غادي نهضر بعجاله، ومن بعد ان شاء الله راه غادي نشرحوا هادشي. الوغ عندك مني اون فوا مشيتي درتي لا بروسبكسيون ولا عطاوك لا ليست وغتمشي عند كليان. اول حاجه ملي كتبغي تمشي عند كليان كتاخذ معاه رونديفو، ماشي كتجي تمشي.
كتعيط ليه في التليفون ولا كتصيفط ليه ايميل ولا شي حاجه. المهم خاصك ان رونديفو باش كتقدر تمشي عند السيد ولا عند السيده تهضر معاه. ثالث حاجه خاصك ملي تبغي تمشي خاصك تكون عارف هذا الكليان، كتعرف لي بروجي ديالو شنو هو فاش مولف كيخدم، شنو مولف كيدير هذا الكليان. بحال دابا الا كان كيخدم في الدومين ديال البني، شنو هما لي بروجي اللي فيتباني، شنو هما لي برودوي اللي كيخدم بهم، شكون هما الشركات اللي كيخدم معاهم. خاصك تاخذ عليه معلومات الماكسيموم الا بغيتي زعما تمشي بان باجاج وعارف حتى ملي كيهضر معاك انت كتكون فاهم بان راه السيد نيت هادشي راه كيديروا. الوغ من بعد كتحاول اسيدي تعرف لو بوزوان ديالو فهداك المشيه اللي غادي. خاصك تعرف لو بوزوان ديالو شنو محتاج هو، علاش انت غادي عنده ولاش هو كاع معيط لك. باغ اكزومبل الا كان هو اللي معيط لك كتحاول تعرف لو بوزوان ديالو شنو، باش ملي كتعرف لو بوزوان ديالو كتعرف توريونتيه شنو غادي كتعرف شنو من برودوي غتحاول تعطيه. ماشي غير كتجي كتبدا تبروبوزي عليه، لا كتحاول توريونتيه فيغ ان بون برودوي باش من الاول كتبدا لافير ديالك ناجحه. الوغ النقطه اللي من موراها هي صافي اون فوا كتعرف لو بوزوان ديالو خاصك دير ليه اون بروبوزيسيون، دير ليه ان دوفي تعطيه الثمنات. باش تعطيه الثمن خاص دير ليتود ديالك انت مزيان باش ما تعطيش شي ثمن ولا تعطيه ان برودوي اللي ما خدامش. الوغ الثمن راه باين، راه السوق راه حاكم، راه ما يمكنش لك تعطيه شي ثمن اللي غالي. كي عطيتي ثمن غالي راه ما غيعاودش يرجع عندك. خاصك تحاول تعطيه الثمن افيك ان برودوي اللي يكون مناسب وثمن جد مناسب. هذا ما كان صافي غير عطيتيه الدوفي راه ماشي غادي تنساه، غادي تقول صافي عطيتيه الدوفي الله يعاون. لا، عطيتيه الدوفي خاصك ضروري مرة ترولونسيه، تعيط ليه. خاصك مرة تعيط ليه وخاصك تعرف الوقت امتى تعيط ليه وماشي غير تجي وتعيط. خاصك تعرف الوقت امتى كتعيط ولا الوقت اللي غتبغي تمشي عنده باش ترولونسيه. خاصك تعرف الوقت امتى تمشي، تعرف لي مومون اللي تختار المزيانين باش تقدر ترولونسيه. صافي اون فوا لافير كتشد كتربحها، ربحتي هاد لافير راه صافي راه مزيان وعاد بدات عندك خدمه من جديد. صافي ماشي اون فوا كتكونكريتيزا صافي راه ثالث خدمه، لا راه عاد كتبدا خدمه من جديد اللي هذيك الخدمه من بعد غادي نشرحها لكم وغادي نقول لكم اشنو كاين. والعكس الا بحالة الا ما ربحتيش لافير ما زعما ما كليان ما ما قبلش خدم مع شي واحد اخر، فتحاول تعرف على السبب، باش هذاك السبب اللي عرفتيه بيتيت هو راه خطا انت ارتكبتيه وما عرفتيش به. دونك خاصك تعرف السبب باش تعاود عاوتاني المره الجايه ما تطيحش في المشكل هذا. وهذه اهم حاجه، هذا درس اللي غادي يعلمه لك هذاك الكليان اللي ما نجحتيش معاه، هذاك درس اللي غتعلمه مع الكليانات اللي غيكونوا جايه من البعد. الوغ بحال الا تقبلات لافير كتبدا دير الريكوفرمون، كتمشي تخلص من عند الكليان، خاصك اون فوا تليفريه خاصك تخلص من عنده. هذا حتى هو خاصك تختار الوقت المناسب وخاصك تعرف الطريقه وخاصك ملي كتجلس مع الكليان. انا هادشي كله ان شاء الله غادي نهضر معاك عليه، غادي نهضر لكم ليه ان شاء الله فيديوهات اخرين، غادي نديطاي هاد لي بوين كاملين، لا ديال الريكوفرمون لا ديال البروسبكسيون لا ديال اي حاجه، راه غادي عاوتاني نعاود نشرحهم. كل فيديو غادي نديرو خصيصا لهاد لي بوين هادو. الوغ الريكوفرمون اغلبيه باش تسهلوا عليك من الاول خاصك تكون داير الموداليتي دو بايمون فاهم مع الكليان في الاول. صافي اون فوا كيقبل لك راه كتكون فاهم مع الموداليتي دو بايمون، كتكون بحال حاط السكه ديالك تران غادي بوحدو ما غتعذبش معاه، كتكون ديك الساعه بحال الا دريتي في الكليان ربيتي على واحد الطريقه ديال الخدمه من الاول. عندكم طريقه الخدمه في الشركه كتعطيها ليه خصو يخدم بها حتى هو كيكون عنده الموداليتي دو بايمون باش كيخلص لي فورنيسور ديالو. كتحاولوا تلقاو واحد اتفاق بيناتكم، ماشي كتجي تفرض عليه ولا كيفرض عليك، هذا ما كان. دونك كتحاول هذا الشيء في
في النيغوسياسيون كتدخل موداليتي دو بايمون باش كتسهل عليك من بعد ريكوفرمون. صافي اون فوا صافي تخلص سيساليتي ضروري خصك تكون من بعد ترجع عند الكليان تسول فيه، تعرف ماشي تفقد هذاك لو ليان معاه، سوا خدمتي ولا ما خدمتيش ضروري خصك تعاود تبقى تعيط للكليان مره تشوف واش عنده دي زافير، تسول فيه واش البرودوي مزيان اللي كنتي خدمتي معاه به، واش ما كاين حتى مشكل. هادشي كله مهم. وزعما راه شوف هذا راه غادي تتعلموا كل حاجه، راه كل نهار غتتعلموها نتومايا ملي غتبدا خدام، راه الحياه هي اللي كتعلمكم والتجارب ديالكم هي اللي غادي تعلمكم. غير الانسان يحيد هذاك التخوف، واي حاجه عندك مع الكليان ما تخافش منها، ما تقولش لا انا ما كنعرفش نهضر فرونسي، لا ما نمشيش عنده، لا هذا لا، خاصك تمشي عند كليان وتحاول تواجهه، لانه هو محتاج هذاك لو برودوي اللي انت غادي تعطيه، وانت محتاج ليه حتى نتايا، الشركه ديالك حتى هي محتاجه ليه. راه كاينه المصلحه، غادي تمشي غادي تهضر مع الكليان، ما غادي يكون حتى شي حاجه، وان شاء الله راه غادي توفق. غير الواحد يكون بوزيتيف، ما يبقاش يقول لا راه هذا الكليان راه ما كيخدمش معنا، لا راه كيخدم مع لا كونكورونس غادي نضيع معاه وقتي، لا هذا راه عنده مع من كيخدم. لا سير، راه بعض المرات كتلقاه خدام مع شي واحد وتخاصم معاه وقع عليه مشاكل، يا على الخلاص يا على البرودوي اللي عطاه ما خدامش مزيان. دونك انت هي كتحاول كتمشي بعض المرات كتمشي في الوقت المناسب، هاي كتمشي كيقول لك اييه اجي مرحبا، ما يبينش لك، ولكن راه انت راك ربحت. دونك هادشي اللي نقدر نقول لكم في هذا الفيديو. غير انا النصيحه اللي غادي نعطيكم الا بغيتو تخدموا في كوميرسيال، انا كنقول لكم الدبلوم، الا الانسان قرا شي حاجه وتعلمها افيك ان دبلوم راه احسن 100,000 درجه من اذا غتمشي ما عارفهاش. الحاجه اللي غتعلمها وتقرا عليها راه احسن من الا قريتيهاش. الانسان اللي عنده ان دبلوم في الكوميرسيال يحيد منه هذيك الخلعه ويخرج للمارشي وي سوا يخدم ديال راسو ولا يخدم عند الناس، يحيد ديك الخلعه. هذا هو الهدف اللي بغيت نوصل لكم في الفيديو. والانسان الا قرا وخدا ان دبلوم راه مزيان واجتهد وخدا دبلوم زوينين راه كان احسن. هذا ما كان، وهنا غادي تكون النهايه ديال الفيديو ان شاء الله، ونتمنى نكون انني فدتكم. غير تابعوا الفيديوهات الجايين، راه غادي نحاول نشرح فيهم كما قلت لكم النقاط ديال هادشي كامل اللي هضرت عليه. وبيان سور دعمونا باللايك وبدي كومونتير زوينين وتسجلوا في لاشين. الله يعاونكم، السلام عليكم.